ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده العيش الفينو من غير بقى لا بيض ولا زبادي. هنعمله بكل سهوله كده وهيبقى هش معاكي ومحتاجه تشتريه من بره. بس قبل ما نبدا صلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اول حاجه معانا كيلو دقيق وهنخله كويس عشان يدخل الهواء كده ويخلي الفينو معانا طري. ومعانا كوبايتين حليب دافي بس واحنا بنعجنه هنحتاج كمان كوباية، يعني استخدمنا الكيلو الدقيق 3 كوبايات حليب دافي. ومعانا 4 معالق كبار سكر او اقل من نص كوباية سكر. ومعانا 6 معالق كبار زيت او حوالي ربع كوباية زيت يعني. ومعانا معلقتين كبار خميرة فورية ومعانا معلقة كبيرة ملح. اول حاجة هنجيب بولة وهنحط فيها كوبايتين اللبن. طبعا احنا لسه هنحتاج الكوباية التالتة بس واحنا بنعجن. هنحط كوبايتين لبن، اهم حاجة ان اللبن يكون دافي. هنضيف على اللبن السكر 4 معالق سكر وهنقلبهم كده. بعد كده هنضيف معلقتين الخميرة وهنقلبهم وهنسيبهم كده مع بعض شوية. هنقلب كده الخميرة كويس في الحليب وهنسيبهم كده. وبعد كده هنجيب الدقيق، هتحط معلقة الملح على الدقيق وهتقلبيه مع بعض كويس. بعد كده هنجيب الخليط الحليب والخميرة والسكر اللي احنا عملناهم مع بعض، هنحطهم كلهم على الدقيق والملح وهنقلبهم كلهم وهنبدأ بقى نعجنهم سوا. وهنضيف عليهم 6 معالق الزيت او اللي هي حوالي ربع كوباية زيت وهنقلبهم برضو معاهم. وهنبدأ بقى نعجنهم كلهم مع بعض كويس. هنلم بقى العجين بالدقيق اللي عندنا. هنلاحظ بقى ان اللبن كان قليل فجبنا كمان كوباية لبن دافي، يعني كده استخدمنا الكيلو الدقيق 3 كوبايات حليب دافي. وممكن لو مش متاح الكمية دي كلها حليب ممكن تحطي مثلا كوباية ونص لبن وكوباية ونص مية عادي، ما يضرش في اي حاجة وما فيش اي مشكلة، حسب المتاح عندك يعني، وعشان ما تكلفكش كتير. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. هنبدأ بقى نلم العجينة كويس ونعجنها كويس كده لحد ما يبقى معادش معانا دقيق ولا لبن باين، تبقى كلها عجينة واحدة متماسكة حلوة كده. بعد ما لمينا العجينة كلها بقت معانا بالشكل ده، بقى سمكها جميل وطرية كده وحلوة زي ما انتوا شايفين. لحد ما توصل معاكي للسمك ده هتبدأي بقى ايه، هنجيب شوية زيت كده وهنحط في الكروانة من تحت كده او في الطبق اللي انت حاطه فيه حبة زيت كده، وهتدهني وشها برضو بالزيت وهتسيبها ايه لحد ما ترتاح كده شوية وتختمر. هنغطيها بقى بفوطة او بستريتش وهنسيبها لحد ما تخمر. هنسيبها حوالي نص ساعة كده. بعد نص ساعة هتفتحي عليها ما شاء الله بقت جميلة هيني والهواء كله دخل فيها. هتختبريها كده من النص كده ما شاء الله بقت جميلة معاك اهي. وهنبدأ بقى ان احنا نشكلها. رش الدقيق كده على الرخامة او على الصينية اللي انت هتعملي عليها، رش الدقيق كده وهتبدأي ان انت تشكليها او تقسميها دوائر كده متساوية. ولو هتوزنيها بميزان يعني ممكن هتكون ميزان الواحدة مثلا 60-70 جرام كده، وهتقسميها معاكي بالشكل ده. حابة تعملي الكمية كلها كده اعمليها. لسه طبعا احنا لسه هنفردها عشان نعملها فينو طويل، فينو الصوابع زي ما بيقولوا. لو انتي حابة تعملي فينو المدور ده اللي هو مثلا بتاع البرجر وكده هتعمليها، هتسيبيها كده مدورة وهتسيبها زي ما هي كده، مش تعملي فيها اي حاجة. حابة تعمليها نفس الحجم اعمليها، حابة تصغري او تكبري حسب اللي انت عايزاه، حسب اللي انت محتاجاه يعني. او حسب مثلا ممكن تصغريها شوية عشان محدش مثلا ياكل اولادك، مثلا لو طفل صغير ما يبقيش حاجة. هي مثلا الكيلو عمل معانا حبات بالحجم ده، عمل معانا 20 واحدة طويل ومدور. ده المدور معانا جبنا صينية على طول وقسمنا المدور على طول وهنحطه في الصينية. بعد ما هنقسمه كله هنحطه في الصينية كده هيكون جاهز معانا ان هيدخل الفرن. بعد طبعا ما يخمر هنسيبه برضو يرتاح كده وهيخمر، بس اللي هو المدور ده كده جاهز معانا. اما التاني اللي على الرخامة ده لسه هنفرده. طبعا ما ينفعش نلزقه في بعضه، لازم نسيب مسافة عشان لما يخمر. وهنعمل كل الكمية بالشكل ده. بعد كده هنجيب التاني اللي احنا حطيناه على الرخامة عشان نعمل فينو الصوابع او اللي هو الفينو الطويل، وهنبدأ نفرده بالشكل ده لحد ما هيتفرد معاكي خالص. بعد ما هيوصل معانا للشكل اللي انتوا شايفينه ده
نبدأ بقى ان احنا هنلف واحدة واحدة كده، بس انتي تحاولي ان انتي ما تدخليش هوا من النص. هتلفيه واحدة واحدة كده بالشكل ده، وهتبدأي تقفليه من فوق وهتقفليه من تحت وهتقفليه من الحتة المفتوحة دي، تلزقيها كده في العجينة. وعلى قد ما تقدري ان انتي تحاولي تسويه كده. اللي هيشوفه كده هيقول ده صغير بقى ورفيع وكده، لا هو لسه طبعا هيخمر في الصينية، ولسه كمان لما يدخل الفرن على درجة حرارة طبعا برضو لسه هينفش شوية كده زي ما بيقولوا. هتبدأي بقى تعمليه واحدة واحدة كده كله بنفس الشكل. هتلفي اول لفة تاني لفة كده واحدة واحدة عشان ما يخشش من جوه هوا. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنسوش تقولوا لنا رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وهنعمل كل الكمية اللي معانا بنفس الشكل ده. لما هتخلصي هترصوهم برضو طبعا في الصينية، وبرضو هتسيبي مسافات كده عشان لما يخمر كده ما يلزقوش في بعض قوي، وعشان طبعا لما يدخل الفرن نسيبه في الصينية برضو حوالي من نص ساعة لساعة كده. برضو بعد ما اختمر معانا بقى بالشكل ده، ده المدور وده الطويل بقى معانا بالشكل ده، ندخله في الفرن على درجة حرارة متوسطة. احنا ما دهناهوش اي حاجة، انت حابة بقى تدهنيه بيض وسمسم، لبن وسمسم، لبن بس حسب اللي انت عايزاه. برضو بعد ما دخلناه في الفرن على درجة حرارة متوسطة وطلعناه بقى معانا بالشكل ده، ممكن ما تحمرهوش قوي كده، ممكن تخليه افتح اغمق حسب ما انت عايزة. واحنا هنا اول ما طلعناه من الفرن ما دهناهوش اي حاجة خالص، يعني ما رشناش عليه مية ولا رشنا على اي حاجة. انت بس هتسيبيه دقيقة كده هتلاقيه طرى معاكي وبقى جميل بقى هش خالص. وانا هنا كنت قطعت لك واحدة اهي بالسكينة عشان اوريكي هو هش ازاي، طري خالص وهش خالص معانا اهو. تمسكيه كده كأنك ماسكة قطن في ايدك بجد من جماله. في الطعم بقى طعم نفسه تحفة، ماهوش مكلف خالص واقتصادي جدا، وطبعا في الطعم احلى من اللي بنشتريه من بره. طبعا التقسيمة والحجم ده بيرجعلك انتي، عايزة اكبر عايزة اصغر ده بيرجعلك انتي، عايزة مثلا تخليه فاتح عايزة تغمقيه حسب اللي انت عايزاه، وكل واحد بيحبه ازاي. لكن هو بجد كان الحجم مناسب جدا وكان طري جدا وهش معانا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب تكونوا استفدتوا معانا. ودي كمان مش كمية كلها، الكمية عملت 20 قطعة. الطريقة اقتصادية جدا والفيديو سهل جدا والطريقة سهلة برضو، والطعم هيعجبكم قوي. لو الطريقة عجبتكم قولنا رأيكم في الكومنتات، وبألف هنا على قلوبكم. متنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد.